بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن اليوفيال تراكت. ده الاي بول زي ما احنا شايفين 3 layers. اللي بالازرق ده الاوتر كوت fibrous protective layer، بعدين اللي بالاحمر ده الميدل كوت vascular layer مسؤول عن nourishment، بعدين الانر كوت دي الريتنا ودي عبارة عن nervous sensitive layer. هنتكلم النهاردة عن الميدل كوت. الميدل كوت ده له اسم تاني اللي هو اليوفيال تراكت. هنا احنا سيبنا بس اليوفيال تراكت زي ما احنا شايفين مكون من 3 major parts: الايرس، بعدين السيلري بودي، بعدين الكورايد. نتكلم فيهم عن واحد واحد. الايرس هو الجزء الملون ده، عبارة عن flat circular disc. الجزء الملون في النص في فتحة، الفتحة دي اسمها البيوبل. البيوبل مسؤول ان هو بيريجوليت amount of light entering the eye. فلو مثلا حد واقف في أشعة شمس شديدة أو في أي ضوء شديد هتلاقي البيوبل constricted عشان يقلل amount of light entering the eye، لأنه الضوء الشديد بيأذي الريتنا. على العكس لو في أوضة ضلمة هتلاقي البيوبل dilated عشان يحاول انه يدخل اكبر كمية من اللايت ريز في محاولة انه يشوف المكان المظلم. اللي بيتحكم في size of the pupil two muscles embedded في iris stroma. هنا فتحنا الايرس، دخلنا الايرس stroma زي ما احنا شايفين فيه two muscles: circular muscle الدائرية دي الconstrictor pupilli، لما بيcontract بيبقى البيوبل constricted بالمنظر ده. المصل التانية radial muscle لما بيكونتراكت بيبقى البيوبل dilated زي ما احنا شايفين هنا. الايرس طبعا هو اللي مسؤول عن لون العين. في ناس لون عينيها غامق، في ناس لون عينيها فاتح. كل واحد له لون عين مميز، texture of iris مميز plus unique iris pattern. الباترن ده بيتكون بسبب زي كريبتس في الايرس، ومفيش اتنين عندهم نفس الايرس باترن، نفس فكرة الفينجر برينت. عشان كده لما بتيجي تسافر برا قبل ما بيختم الباسبورت لازم تعدي على iris recognition system بياخد بصمة العين. ايه بصمة العين؟ ان هو بيسجل عنده الايرس باترن ده. كده خلصنا الايرس. بعد الايرس عندنا السيلياري بادي. السيلياري بادي زي ما احنا شايفين في جزئين. في جزء هنا في سيلياري بروسس ده اسمه pores plicator، بعدين في جزء هنا smooth ما فيش سيلياري بروسس. السموث ده اسمه pores plana. والسيلياري بادي زي ما احنا شايفين طالع منه زينيولز attached لللانس. ايه وظيفة السيلياري بادي؟ اول حاجة ده مصنع الايكوس هيومر. تاني حاجة زي ما احنا شايفين انه في زونيولز طالعة منه ماسكة في اللانس. السيلياري ماسلز دي هي المسؤولة عن الاكوموديشن، هي بيكونتراكت وبريلاكس نظم طول الزونيولز، فاللانس بيأكوموديت for or near vision. طيب البورز السيلياري بادي ده بيبقى بعده 6 مليمتر من اللمبس. البورز بلايكيتا بتبقى 2 مليمتر أو 2 مليمتر، بعدين 4 مليمتر التانيين دي البورز بلانا. ليه احنا بنقول المقاسات دي؟ لأنه في هنا لاند مارك مهم للجراح. لو الجراح عايز يدخل الفيتروس بادي يعمل antibiotic injection أو عايز يعمل vitrectomy، الانسترومنتس دي تدخل من فين؟
اكيد مش هيدخل من هنا، لانه هنا عندنا refractive media بتاع الاي كورنيا لانس، فمش هيدخل من هنا، اكيد هيدخل من بعد اللامبس. طيب عندنا هنا هيدخل بقى من البارس بلايكيتا ولا البارس بلينا؟ البارس بلينا في اخرها بتكمل كورويد عند الليفل بتاع الاورا سيريتا. الاورا سيريتا دي بداية الراتنا، هو اكيد مش هيدخل من عند الاورا سيريتا. ليه؟ لانه دي راتنا nervous structure. طيب هيدخل بقى من البورس بلايكيتا. البورس بلايكيتا فيها ciliary process، فيها زنيولز اللي ماسكه اللانس، فمبتدخلش من هنا، بيدخل من البورس بلينا. عشان كده السيرجيكال بروسيجر ده اساسا اسمه بورس بلينا فيتريكتومي. ليه؟ لانه بيدخل من البورس بلينا، يبقى ده لاند مارك مهم. بعده 6 ملم تقريبا من اللامبس. ده الايرس، ده السيليري بودي، بعدين بيكمل كورايد. الكورايد ده من ضمن الميدل كوت، بيبقى ما بين السكليرا وما بين الراتينا، attached anterior للسيليري بودي البورس بلينا، ومن ورا الايجز بتاع الاوبتيك نيرف. وظيفة الكورايد هو highly vascular، so الوظيفة بتاعت nourishment للposterior part of the eye. نبدأ diseases of uveal tract. أول حاجة inflammation في uveal tract بنسميه uveitis. itis inflammation. inflammation في uveal tract بيقسموه. uveal tract نفسه ciliary body مع الايرس مع anterior part من ciliary body ده anterior، بعدين بقية ciliary body intermediate part، بعدين choroid ده posterior part. فالanterior uveitis يعني inflammation في anterior part of the uveal tract اللي بيسموه iridocyclitis، inflammation في الايرس والciliary body. الposterior uveitis ده inflammation of choroid. هنتكلم دلوقتي على anterior uveitis أو iridocyclitis، inflammation of iris and ciliary body. What's the etiology؟ ممكن يكون exogenous، في trauma أو surgery فالإيرس مفتوح من برا وحصل escape أو invasion لميكرو organism من برا الجسم، أو endogenous من جوا الجسم بسبب يا eye disease يا systemic disease. eye disease ايه اللي قدام الايرس؟ الكورنيا، فلو في keratitis ممكن كcomplication يحصل iridocyclitis. ايه اللي ورا الكورنيا؟ اللانس، لو مثلا في ruptured lens capsule فالجسم هيبدأ يعني اللانس انتيجين هتعرض على الجسم، فالجسم هيبدأ يحاربها، فكcomplication يحصل iridocyclitis. او لو في اي تيومر زي مثلا malignant melanoma، تيومر في الميلانوسايتس. احنا عارفين الايرس ملون، اللون ده عبارة عن ميلانوسايتس. او ممكن retinoblastoma، retinal detachment and so on. ممكن يبقى systemic disease. systemic disease دي يا autoimmune، في امراض الجسم بيحارب نفسه، بيحارب بعض الستراكشرز من ضمنها الايرس فيعمل iridocyclitis. أو مثلا في bacterial infection، fungal، viral، parasitic infection عن طريق ال blood vessels توصل للuveal tract تعمل anterior uveitis. ليه بيحصل inflammation للإيرس مع ال anterior part of ciliary body؟ لأنه عندهم common blood supply، فبيحصل iridocyclitis. تمام. الأكيوت iridocyclitis symptoms، العيان هيجي يشتكي من ايه؟ مميز جدا neurologic pain severe pain، عادة بيبقى frontal and temporal dull itching
ده بسبب انه حصل irritation للfifth nerve endings وفي spasm كمان في ciliary muscles. بيبقى عنده headache، صداع، ألم في الforehead، pain around the eye. أي inflammation في الeye عموما بيعمل reflex lacrimation، فيبقى عنده over secretion of tears. العيان هيجي مش قادر يفتح عينه كويس، blepharospasm، عنده حساسية مفرطة للضوء العادي، ضوء الأوضة العادي، photophobia. بيبقى عنده كمان decrease visual acuity. طب ازاي decrease visual acuity؟ احنا عارفين الايرس ده مش فيه rods وكوز، مفيش مستقبلات بصرية مثلا فهتقلل visual acuity. الايرس مثلا مش من الريفراكتيف ميديا، هو صح الايرس مش من الريفراكتيف ميديا، بس الiridocyclitis بتقلل الفيجوال acuity لانه بيأفكت كل الريفراكتيف ميديا بتاع الاي. ازاي؟ ناخدهم واحدة واحدة من برا الجو. لو في light rays هتمر على refractive media of the eye. أول حاجة الكورنيا. الacute iridocyclitis بتقلل visual acuity لأنه هي بتعمل corneal edema. بعد الكورنيا anterior chamber اللي فيه الإيكوس iridocyclitis بتعمل turbidity of the aqueous. بعد كده اللانس بيعمل spasm من accommodation فتقلل visual acuity. بلس انه كمان ممكن pigments من الايرس تلزق في اللانس، ده يقلل visual acuity. الفيتروس بادي بعدين الiridocyclitis بتعمل turbidity في الفيتروس. اخر حاجة الماكيولا بيعمل الiridocyclitis بتقلل visual acuity لأنه هي بتعمل toxic maculopathy بسبب diffusion للprostaglandin والinflammatory cells للposterior pole of the eye. يبقى العيان هيجي يشتكي من neurologic pain، headache، lacrimation، photopia، blepharospasm plus decreased visual acuity، وعرفنا أسبابها من برا اليوم. طيب الدكتور لما يجي يفحص العين هيلاقي ايه signs؟ احنا عارفين اي infection من الباثولوجي في سنة تالتة انه في vascular phenomena وفي exudative phenomena. في الانفلاميشن blood vessels بيحصل dilatation، بعدين بيحصل escape of a protein and inflammatory cells. فالفاسكولار phenomena اللي عندنا هنا بتحصل في الiridocyclitis بيحصل حاجة اسمها cellular injection، بيحصل vasodilatation of anterior ciliary vessels تلاقيها condensed هنا عند اللمبس. ciliary injection تبقى في البريفريال. لازم نفرق الciliary injection عن الconjunctival injection اللي هو بالعكس بلاقيه أكتر عند الفورنكس وأقل عند اللمبس. ده ciliary injection، ده sign من الacute iridocyclitis. بعد كده الأكسيداتيف phenomena. هل الiridocyclitis بيأفكت الeyelid؟ mild eyelid edema، corneal edema. بعد الكورنيا ندخل على anterior chamber اللي فيه الأكوس. الacute iridocyclitis بتعمل حاجتين مميزين في الأكوس، aqueous flare and aqueous cells. التو ساينز دول بنشوفهم بجهاز اسمه slit lamp. دكتور زي الجهاز بيوجه نوع معين من اللايت على عين البيشنت، ده اللي الدكتور بيشوفه. في خط كده زي منحني باهت، ده بيريبريزنت الكورنيا. الضوء لما خبط في الكورنيا عمل الخط ده. بعد كده الضوء مشي وده خبط في الايرس اللي هو الخط الستريت ده وبرايت. طيب المسافة اللي ماشي فيها السهم دي اللي ما بين الكورنيا وما بين الايرس دي ايه؟
ده الانتيريور تشامبر. ونورمالي المفروض الانتيريور تشامبر لانه صافي، فده اللي بشوف بس الخط بتاع الكورنيا والايرس، وما بينهم هنا الانتيريور تشامبر الايكوس. في الاكيوت iridocyclitis ده الانتيريور تشامبر احنا شايفينه، بس مش كلير، في فلير زي ضباب كده في الانتيريور تشامبر. normally النورمال structure بتاع الايكوس هو نفس تركيب البلازما بس من غير بروتين. في الاكيوت iridocyclitis حصل aqueous flare، يعني بروتين في الانتيريور chamber from leakage of inflamed blood vessels of the iris. الدمج blood vessels بتاع الايرس حصل leakage للبروتين في الايكوس، عشان كده بنشوف الفلير ده ضباب ده في الانتيريور chamber مكان الايكوس. هنا برضو anterior chamber تحت السلايت لامب شايفين aqueous flare، وفي كمان floats اللي هي النقط البيضة دي. طب الفلوتس دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن inflammatory cells وصلت الايكوس هيومر، والانفلاماتوري cells دي كمان ممكن تعمل deposition في البوستيريور سيرفيس بتاع اللانس على posterior surface بتاع الكورنيا. ده الكورنيال structure، ده الكورنيال endothelium. هنا الانفلاماتوري cells عملت deposition، ده تعمل لي الظاهرة اللي اسمها ايكوسل او الاسم التاني كراتيك بيرسبيتيت. ايه هي الكراتيك بيرسبيتيت؟ inflammatory cells في الايكوس دي النقط دي كراتيك بيرسبيتيت. يبقى الايكوس فلير ده بروتين ليكر، لكن الايكوس سيلز او الكراتيك بيرسبيتيت ده inflammatory cells ليكر. اوكي، الانفلاماتوري سيلز دي بعدين تموت وتقع تحت كده، بعد ما تموت تتحول لباس، فباس في الانتيريور تشامبر احنا بنسميه هايبوبيا. ممكن في الانتيريور تشامبر نلاقي بلاد، ودي اسمها هايفيميا. طيب الايرس نفسه زي ما احنا شايفين هنا في partial loss of iris pattern، هنا complete loss of iris pattern. ليه؟ اكسديت تجمع وفي فايبرين، فمنظر كريبتس ده يروح والايرس باترن يفقد، وبيقولوا عليه muddy in color يعني زي لون الطين. طب ايه اخبار pupil constricted، حاصل مايوزز بسبب سبيز في الكونستريكتور pupillary muscle. طيب السيلري بادي كمان inflamed، عشان كده الدكتور لما بيجي يعمل press على الايلت tenderness of ciliary body، العيان هيحس بألم ciliary body هيوجعه لما الدكتور يعمل press على الايلت. من ضمن الساينس برضو الايرس ممكن البيجمنتس بتاع الايرس تروح تترسب على اللينس من قدام الانتيريور كابسول، تديني المنظر ده iris pigments مترسبة على الانتيريور لينس كابسول. ممكن كمان الiridocyclitis affect vitreous body، بالذات الانتيريور thirds توصلوا inflammatory cells. طب ايه اخبار الانتراocular pressure؟ الاكيوت iridocyclitis في inflammation في مصنع الايكوس، عشان كده في الاكيوت phase بيقل تصنيع الايكوس فيقل الانتراocular pressure. بس بعد كده احنا عندنا مايوزز البيوبل دواير، فالايكوس مش حصله درينج كويس، بلس انه بلازمويد ايكوس يعني مش ميه، لا ده ميه مليانه بروتين ومليانه inflammatory cells،
ترفع، يبقى في raised intraocular pressure. What are complications of acute iridocyclitis؟ ايه المضاعفات اللي ممكن تحصل؟ فكرة المضاعفات اللي بتحصل انه في عندنا exudate. الاكسوديت فيه fibrin، يحصل fibrosis، يتكون fibrous tissue، ويحصل adhesion ما بين eye structures. الcomplications المهمة posterior synechia. synechia يعني adhesion، posterior يعني الايرس هيلزق في اللي وراه. ايه اللي ورا الايرس؟ اللينس. posterior synechia adhesion between the iris and the lens. ممكن يبقى في أماكن بس نقط كده معينة، يبقى mild synechia. mild synechia دي البيوبل بيبقى constricted ولزق في نقط معينة، فبعدين لما يحصل له dilatation ترجع النقط اللي محصل، يعني يرجع البيوبل ما عدا النقط اللي حصل فيه هنا adhesion، فتديني منظر اسمه festooned pupil، شبه الفستون. اوكي، ممكن تبقى severe اكتر، والبيوبل داير ما يدور كده 360 درجة، الادج بتاع الايرس يمسك في اللانس، بنسميها ring synechia. الرينج synechia بتديلي شكل مميز. هنا الضغط بيعلى في الستير تشامبر، فترفع الايرس، تعمل لي ايرس بومب يعني حاجة قبة كده او حاجة بارزة. ممكن تبقى complicated اكتر، ومش الطرف بس اللي يمسك في اللانس، لا ده الايرس كاملا يمسك في اللانس. زي هنا اللانس كلها متغطية بالايرس، الانتيريور بورت الايرس كله ماسك فيه. هنا برضو الانتيريور بورت حاصل adhesion ما بين الايرس كله والانتيريور of the lens. دي بيسموها total posterior synechia. تمام. secondary glaucoma، احنا عارفين انه الايكوس بيتصنع في السيلري بادي، في البوستيريور تشامبر يمشي في البوستيريور تشامبر، يعدي في البيوبل، من البيوبل anterior chamber، بعدين في trabecular meshwork يحصل drainage. بيحصل secondary glaucoma ليه؟ لأنه في عندي occlusal pupilli، بيوبل ضيق، فالدرينج يتعطل، فيحصل glaucoma raised intraocular pressure. ممكن برضو بسبب البوستيريور synechia، الايرس لازق في اللانس، في adhesion هنا، فما يعرفش يعدي من البوستيريور chamber. في الكرونيك كيس ممكن يحصل anterior synechia، الايرس يلزق في الكورنيا، فما يعرفش يوصل ل trabecular meshwork. كلها بتؤدي ل secondary glaucoma raised intraocular pressure. acute iridocyclitis في inflammatory cells في الايكوس، توصل كمان للفيترس، فبتعمل clouded lens زي الضباب او سحابة في اللانس. المفروض ان اللانس شفافة العكس اللي وراها اسود، لكن هنا لا، احنا بسبب clouded lens في زي سحابة بيضة، دي بيسموها cataract. الكاتاراكت ممكن بسبب chronic case أو as a complication من acute iridocyclitis، أو ممكن بسبب prolonged use of corticosteroids. العيان بتاع الiridocyclitis بيتعالج بالcorticosteroids، لو فضل ياخدها فترة طويلة وما وقفش ممكن يحصل cataract clouded lens. اوكي، ببص في العين pupil بلاقي فيه زي سحابة بيضة، ممكن ابص في البيوبل والاقي سحابة بيضة غامقة وزائد فيه زي blood vessels، ده بنسميه cyclitic membrane. cyclitic membrane ده fibrovascular membrane. مكانه فين؟ ده مش في اللينس، لا ده behind the lens. طيب
fibrous ازاي؟ بسبب organization of exudate. vascular ازاي؟ بسبب new vessels formation من الcellular body. ببص في البيوبل بلاقي زي سحابة بيضة فيها في البيوبل blood vessels vascularization. هنا في acute iridocyclitis زي ما احنا شايفين في هنا loss of iris pattern، في iris injection، وفي cyclitic membrane. ده iridocyclitis. ممكن ال complications تبقى more advanced توصل للريتنا، الماكولا. زي ما احنا شايفين هنا بيحصل cystoid macular edema بسبب ان ال inflammatory mediators وصلت للretinal vessels، يحصل disruption of the normal blood retinal barrier. more advanced complication يحصل tractional retinal detachment، انفصال في الشبكية.